البعض تم اعتقاله. والبعض الآخر تمت محاولة طعنه. عملات الازدراء والمغالطة والتشويه. فالمعرف للهاتف في الخارج لتونس 216 تحول إلى 212. مساكين تحت أسفل الأسفل. أي. وكلام البحار الشباب. حتى الاستشارة الوطنية تو اللي عطلوا فيها الشباب هو اللي قاعد ساهر على الاستشارة الوطنية في كل مكان.